ها شنو العرض ازياء؟ وب6:30 وتعالى بص. السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ حط like قبل لا احكي، حط like، يلا حط. اذا ما تحط like يا رب تطلع حبايب بقصتك منا ومنا وهنا. طبعا حبايب فرحان والله العظيم لان وصلت 111 الف، ان شاء الله المليون والمليونين والثلاثه. انتم بس حطوا ال like، يعني هو ال like سهل، الاشتراك سهل، واريد منكم يعني اترجاكم. قولوا لنا عينين على الشوارب زيان، قولوا صاير حلو شيء افرحوني، قولوا لي اذا مو حلو زيان بعد ما زين. انت ياهو، انت ياهو. ها شنو العرض ازياء؟ وب6:30 وتعالى بص. بنات تخيلوا هذا الموديل. بطرون. 6:30 وبس، مستحيل. هذا التيشيرت باربي مثل ما تعرفون بكل مكان غالي وما يتحكى وهسه ترند، فاحنا بس هذا لبس، هذا بنطلون صدق لبسنا يعني؟ هذا بنطلون عمي، خلينا نشوف بقى ايه بيع هيك هسه هاي بقى اللبس الدشداشة هذا حلو. الحلوة. طبعا هاي الدشداشه بما انه كلش سعرها حلو. مناسب منو راح بس مال هذا البنطلون ما اقدر احكي، ما اقدر. ليش هيك ليش؟ وقاموا يعيبون، حتى من كل شيء ما حطه هم يعيبون، فعيب فيهم يعني. زيد من طريق المشاية كل شيء ما حاطه الوجه، وجهي مترب وبنص المشاية. وهم قالوا زينب تشبه هاي كتلة حمزة وتشبه زينب هاي هند. بدون مكياج على اساس تخبل. الشال مالي شيش واصل لهنا. والله خلينا نشوف الفيديو مالها مال بالزياره، والله خلينا نشوف صدق مكياج ماكو. احنا بطويريج. يا وصلت طويريج ترى. الحمد لله والشكر، هسه وصلنا طويريج. اي وصلت طويريج. بعدنا هنا شوي نرتاح. اي ماكو مكياج بس تهمبلين. الشال بدلي. يلا وخري وخري. اكو نعلة على والديك. بس لا تصيحين، لا تصيحين. ولك ايدك بالتنعان. حتى لو انت لا تصيحين بخري. يلا يمه دخيلك يا علي، ولك ايدك. بس اريد اضحكين البنات السواير وانا شو الشردي. مستعد هذه. هي اسرار بس يا اعطيني اسرار. دخيلك. اكو اكو خلينا كافي ولك كافي. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. البنات جات الزلزال، البنات جات. ويلي ويلي، شوفوا البنات، شوفوا الدنيا، شوفوا كلشي تقلب، كلشي تقلب، كلشي تقلب. شوفوا البنات، شوفوا كلشي رابح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. زيد. يا رب سترك. شنو العاصفة؟ وين مو هذا؟ شنو؟ يا رب سترك. انت راجل البشر لا صار يمشي. هاي البشر اذا بالشارع يمكن يطير، تصير طيره. اي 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 الزول الزول عليك.